مشاهدينا الكرام، طبعا هاي السيارة خاصة بالراعي الرسمي شركة اوكي وشركه صدى المعرفة. اهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام، وحلقه جديدة ومميزة من برنامجكم برنامج غلطه الشاطر. راح اسالكم وانتم تجاوبوني، من يجاوبني ما تقول لي ايه، ما تقول لي لا، ما تقول لي كلا، ما تقول لي نعم، ما تقول لي yes، ما تقول لي no. هالشكل ماكو، هالشكل ماكو، بلي ماكو، اكيد متاكد ماكو. تركزوا وياي، الشيء بهاي الجوائز مقدمه من قناتكم الحبيبة قناة الرشيد، وتؤمرون امر. حلقتنا جدا مميزة، حلقتنا اليوم برعاية شركة صدى المعرفة، وهي الوكيل الحصري بالعراق الماركت اوكي. سبالتهم من الطن الى ال5 طن، الكنتوري، الكاسيت، السقفي، المركزي، مستعدين طبعا تجهيز بالاقساط كافة دوائر الدولة. اليوم احنا بمحافظتنا الحبيبة محافظة كربلاء المقدسة، الوكيل الحصري بها هو مهدي مول. مهدي مول الوكيل الحصري شركة صدى المعرفة، يقول لك تأمرنا امر وبيكم خير وتدللوا. وبلشنا حلقتنا. السلام عليكم. السلام. قناة الرشيد ام الخير، راح اسالك وتجاوبني. اهلا وسهلا. من تجاوبني ما تقول لي ايه، ما تقول لي لا، ما تقول لي كلا، ما تقول لي نعم، ما تقول لي yes، ما تقول لي no. ركز وياي وتربح وعافيه عليك، وتربح وياي وتؤمرني امر. ماشي؟ ماشي. خلي يسمعوني كل الموجودين. احنا بالبداية حنسولف، بس احنا وراها نسال سؤالين، سؤالين معلومات عامة. اللي يركز وياي ياخذ السبلت ويروح. متفقين؟ يلا هسه احنا نسال اسئلتنا، الزم المايك. نبلش؟ وبلشنا، ما شاء الله يساعدك. سلام لله. علق، يلا سلام لله. سلام. عافية. حضرتك تشتغل؟ تاكسي. عندك تاكسي؟ هاي عوفه، هاي عوفه، هاي chance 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 chance. ماشي، حضرتك متزوج؟ متزوج؟ نعم. اذا بيقول لي نعم، يا بيقول لي نعم. متزوج، العفو. يلا. يلا تعال تعال تعال. تاخذ. يلا شلونك؟ بخير الحمد لله. ركز وياي الله يخليك، ركز وياي. نبلش؟ بلش. اسالك ما تجاوبني، من جاوبني تقول لي ايه، ما تقول لي لا، ما تقول لي كلا، ما تقول لي نعم، ما تقول لي yes، ما تقول لي no، ما تقول لي بلي. هالشكل ماكو، متفقين؟ يعني بساكت انت ركز، الحل كلش بسيط. يلا نبلش؟ بلش. وبلش. شلونك يا حبيبي؟ بخير الحمد لله. الاسم الثلاثي مالتك؟ حسين حيدر خزعل. خزعل ابوك؟ خزعل جدي. خزعل جدك؟ جدي. متأكد؟ متأكد. يا بقول متأكد؟ متأكد يصير. لا لا كبار كبار كبار. ما شاء الله يساعدك. الله يخليك. ركز وياي. شباب اخاف احد يخسر، ذكروني ياخذ هديه، ما حد يخسر ويانا. ما شاء الله يساعدك. راح نسالك وتجاوبنا، من تجاوبنا ما تقول لنا ايه، ما تقول لنا لا، ما تقول لنا كلا، ما تقول لنا نعم، ما تقول لنا yes. متفقين؟ متفقين. نبلش؟ نبلش. شباب سووا مجال للعالم، سووا مجال للعالم. نبلش؟ بلش. وبلشنا. شلونك يا حبيبي؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ الحمد لله. حضرتك سايق تاكسي؟ سايق تاكسي. سيارتك شنو هي؟ اوبتيما. اوبتيما؟ اوبتيما. وارد امريكي؟ امريكي. منين ضربتها؟ من شامل الامامي. شامل. صفقوا وياه وفاز وياي. شلونك يا حبيبي؟ اليوم احنا جينا من بغداد لكربلاء. كل الهلا. اهلنا وناسنا، بس افطر. افطر لي حموك؟ يلا. باشا حسألك وجاوبني، نعم. نجاوبني ما تقول لي ايه، ما تقول لي لا، ما تقول لي كلا، ما تقول لي نعم. هذا يضحك، هالشكل ماكو، هالشكل ماكو، متفقين؟ okay. يلا نبلش؟ نبلش. شلونك يا حبيبي؟ الحمد لله. حضرتك طالب؟ طالب. نسي. طالب. طالب انت؟ يابا انت خليه يحكي. طالب طالب. متأكد؟ متأكد. هذا يقول لي متأكد. تعال. السلام عليكم. السلام. شلونك قلبي؟ الله يسلمك. شو اخبارك؟ الله يحفظك. انت نايم؟ اقعد يلا. لا تقول اي، لا تقول لا، لا تقول ليش، لا تقول نعم، لا تقول كلا. وانت من كربلاء ومعدل. نبلش؟ نبلش. وبلشنا، شلونك؟ الله يسلمك. انت ريالي، مدريدي، مشرحولي، برشلوني؟ اثنين. ها؟ الاثنين. زين، يعني انت تشجع الريال مو برشلونة؟ انا برشلوني. برشلونة. برشلوني. متاكد؟ برشلوني. عافية عليك. ايش تشتغل؟ طالب. تشتغل طالب. طالب. يعني انت بعدك طالب؟ طالب بعد. اعدادية؟ سادس. بالسادس. نعم. نعم. 100 100 100 100. ما دام طالب وسبع صفقوا له، فاز وياي. تعال. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك يا باشا؟ نزلنا المايك. راح نسال حضرتك وتجاوبنا، حافظهن؟ حافظ. ما تقول لي ما تقول لي لا، ما تقول لي كلا، ما تقول لي نعم، ما تقول لي yes، هالشكل ماكو، واعي الكمامة بشده. شوف هالشكل ماكو، هالشكل ماكو، مو صحيح؟ okay. عاش ايدك ملتزم يا باشا، وبلشنا، شلونك يا غاتي؟ الحمد لله. ولك يا الناس لك انت؟ قادرين. باشا حضرتك متزوج؟ نعم. لا. 100 بعد ما حشينا. متزوج. chance تؤمر امر. باشا سيارتك سورنتو؟ سورنتو. تك باب؟ بابين. بابين. العالية غير؟ لو دي سيراتو. لا عالي. لا عالية. يا بيقول يا عالية معودين. عالية. لا عالية معودين. عالية قول عالية. انا ما شاء الله يساعدك. الحمد لله. شلونك يا حبيبي؟ على قلبك. شو اخبارك؟ انت من كربلاء؟ اي من كربلاء. عيدك ياهن؟ عيدهم. عيد. تشتغل عندك هذه؟ يلا عيد. حسين لك وتجاوب، ما تقول لي لا، ما تقول لي كلا، ما تقول لي نعم، ما تقول لي yes، ما تقول لي no، هالشكل ماكو، هالشكل ماكو. وتحية لاهل كربلاء الطيبين، اهلنا وناسنا وتاج راسنا. جوال قلبك حبيبي، الله يسلمك. وبلشنا. شلونك يا حبيبي؟ الحمد لله. انت الوحيد لاهلك؟ الوحيد لاهلي. مبين من شعرك. ذاك هو العيد ثم ابو وحيد. الوحيد. اخوي بس ساعة تقول تمشي شعرك؟ أني؟ اي بالخمسة بالسته. بأي وقت. أنت دوامك مسائي ولا صباحي؟ أني صباحي. إذا عاد أنا صباحي. chance وين هذا؟ ما ظل هذا كذا. وكل هذا. قلبي تبي وين دوام مدرسة؟ أنا طالب. طالب وين؟ بطويريج. مو المنطقة، مرحلتك الدراسية وين؟ ثالث. ثالث متوسط؟ ايه. سمعنا عمي سمعنا. سمعنا. مشاهدينا الكرام طبعا هنا هاي الصفحة قبنت، تعال باشا الله يساعدك، شلونك؟ شوف الزيت كنت نايم؟ لا والله. شلونك؟ الله يخليك. صار لك ساعة تلبق. والله شلونك؟ راح اسالك وتجاوبني، تجاوبني، ما تقول لي ايه، ما تقول لي لا، ما تقول لي كلا تعال هنا، ما تقول لي yes، قلت لك هاي قبنت؟ هذا عمر المصور تبرني، اي والله كلش. هالشكل ماكو، هالشكل ماكو، متفقين؟ نبلش؟ وبلشنا، باشا الله يساعدك. الله يساعدك. بيتكم ركن؟ يقول لي لا. سمعه. يلا جاوب. سلس يا سلس. ما شاء الله يساعدك. هذا عمو بابا مالتك؟ مدرب مالتك كل شيء. يلا شلونك؟ الحمد لله. انت مريض؟ لا. لا شلون كمامه هاي؟ كورونا. بقى بي كورونا وتقلبنا على بطانه. يلا مستمرين وياكم مشاهدينا الكرام، باشا الله يساعدك. الله يساعدك. اخوي يقول انا ما ابي كورونا. ان شاء الله. الحين اشوفكم تخافون. يلا حسألك وتجاوبني، بس من تجاوبني يجي وجهك منا. باشا هسه هالشكل ماكو، اكيد متاكد ماكو، متفقين؟ متفقين. يلا صعد لنا الكبكي شوية مالتك. وبلشنا، حضرتك طالب؟ كاسب. كاسب؟ كاسب. كاسب يعني سايق تاكسي، حلاق، شنو؟ حر. حر. حر يعني تاجر، عندك شمبر، فهمني؟ موظف. هذا غير كاسب، الموظف صار كاسب، الاخبار زينة. عتبة الحسيني. وين؟ عتبة الحسيني. عتبة الحسيني. نا نا صفقوا له وفازوا وياي. الله يحفظك. الشرف الشرف. السلام عليكم عوائلنا الكريمة. راح نسال سؤالين، اللي يجاوب عليهن اثنيناتهم ياخذ السبلت. السبلت مقدم من شركة صدى المعرفة، الوكيل الحصري بالعراق، وهنا بكربلاء معرض المهدي مال مقدم لكم هذا السبلت. تسمعون السؤال؟ تسمعون السؤال؟ اللي يجاوبني ياخذ السبلت. okay؟ سؤالين. السؤال الاول، بحيرة البجع سيمفونية عظيمة، من هو المؤلف مالتها وشنو أصله؟ بحيرة البجع. لا تطلع لي اياها بالجوجل، لا تطلعها بالجوجل. راح احسب للعشرة. 1 2 3. خلاص، الإجابة مال السؤال المؤلف تشايكوفسكي وأصله روسي. هذا السؤال الثاني، ركز وياي، ركز وياي تاخذ السبت. اكو منطقة متنازع عليها بين باكستان وبين الهند، شنو هي؟ كشمير. وصفقوا له. هسه انت مرشح بالسبلت. okay؟ عندنا بعد سؤال، اذا هو جاوب عليه ياخذ السبلت، اذا الثاني راح يروح نصيبك هناك. متفقين؟ عاشت ايدك. ركزوا وياي، راح اسالكم سؤال بس لا تدوخون بالارقام، العملية جدا بسيطة. رقمين متتالية، ركزوا وياي، رقمين متتالية اذا جمعناهن زائد 19 يطلع نفس الناتج اذا ضربناهن. لا تدوخ بالعملية، بسيطة جدا. رقمين متتالية اذا جمعناهن زائد 19 يطلع نفس الناتج اذا ضربناهن. راح احسب للعشرة. دحشي 0 0. رقمين متتالية يبو. انت نايم وين؟ هذا زعل. يا سمعوني زين، رقمين متتالية اذا جمعناهن زائد 19 يطلع نفس النتيجة اذا ضربناهن. تجاوبني تاخذ السبلت. غلط. خلاص، 5 و6 11 زائد 19 30. 5 في 6 ها؟ لا مو هي حزوره معروفة، مو فيثاغورس، هي حزوره معروفة. يلا بعد باشا، بعدك انت مرشح للسبلت. متفقين؟ اخوان سؤال، وخر هيك عم يسمعك في المتسابق. تعال استاذ. اخوان هذا حله كلش بسيط، لان بعدكم تضرب هاف صوت ما عندي. ركز وياي، واللي يحل هذا السؤال ياخذ السبلت. ركز وياي، اكو مريه كلش حلوة، ومريه حلوة عبرت الجسر، شو اسم بنتها؟ ها؟ صفقوا له فاز بالسبلت. تعال تعال، صفقوا له. شبابنا جيبوا له السبلت هنا. الله يساعدك. شلونك حبيبي؟ شو اخبارك؟ ها بيكون؟ ها انت لا كان عديت اخوي، ولو استاذ على بس الشاطر باقي. صفقوا له صفقوا له، الولد فاز. شو تقول القناة الرشيد ام الخير؟ والله اقول اشكرهم على هاي الفعاليات الحلوة. شكرا لك. اليومات؟ لا لك شكرا لك. لي شكرا. احنا نشكرك للمشاركة، نتشرف بك. ولا حتى السبلت ابن الحجية؟ ها؟ سبلت؟ لا والله انا للشرطة. ها؟ طالب اقسام انا والله قاعد الشرطة. انت منين؟ انا من النجف. من النجف. اي والله. يابا شبابنا تحية لاهل النجف، جايبكم خطار. لاهل النجف صفقوا له عمي، صفقوا له. للشرف. وين جاء؟ تعال وياي، تعال وياي خليه ياخذ السبلت مالته. طبعا هاي الروح الحلوة. انا تفاجئت من قلت لي انه انت قاعد تدرس هنا في كربلاء، وهو من النجف، وانتم شباب اقسام داخلية؟ اي والله اقسام داخلية. شو تدرسون؟ صيدلة. صيدلة. يا عيني عليكم. يا رب الصحة والعافية. الله يهديك. يعني واحد يفتخر انه عنده شباب حلوين. الله يهديك. وما شاء الله عليك صيدلاني. ان شاء الله. وهذا جاكم هم هديه حلوة. مشكورين. من معرض مهدي مول الموجود هنا في محافظة كربلاء، وهو الوكيل الحصري الماركت اوكي في كربلاء. شكرا لحضرتك وبالعافيه عليك السبلت. وسمعونا معزوفه شباب للباشا فاز بالسبلت. روح روح روح. دلل. مشاهدينا الكرام، وصلنا لكم نهاية حلقة هذا اليوم. اكو ناس وفقوا ويانا، اكو ناس ما توفقوا، مو هذا الغاية مالتنا. احنا نشوف الابتسامة ونفتر على كل محافظات اهلنا وناسنا، وحسب توجيهات قناة الرشيد نزور كل مربع موجود بالعراق. شكرا لكم، شكرا شركة صدى المعرفة، شكرا لكل الموجودين وسامحونا على التقصير. طبعا شركة اوكيا تقدم منتجاتها من الطن الى ال5 طن والكاسيت السقفي، ومستعدين تجهيز دوائر دولة بالاقساط المريحه، وكل المحتاج يمر شركة اوكيا ويمرهم امر. تحياتي لكم وضمانه 3 سنوات. ها في امان الله، شكرا لك، بالعافية سملت.